Yeah, DJ وكح بغداد. استلم كس امك. اني لما احرق لحن اعلمك معنى الرجولة، اخلي رجلك بسمك، خلي بالك مو معقولة. شكلك جرو ابن الكعبة، روح عيش عائلتك احسن، يلا برا اطلع منها، ما اريد بعد اسمع لك. كلماتي صهيونية، اوزاني دكتاتورية، من اغني على اللحن الخاصم لازم يرجع لي، من اشوفه اسمي توقف ولازم تضرب تحية، لان عيره دخله طيزك ونيجك 100%. شفت شو امك ابن الكعبة؟ هذا الاسلوب. يلا عدلوا قبل سوي سجل خروج وبرا، بعد ما اريد اسمع لك. واحب اقول لك كس امك. يلا لعيون الدي جي ولعيون سيار وسبارك زي، هديتي الك.